السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم كامل، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. كما راكم تشوفوا هذه صلصة ال tartare اللي نديروها نرافقوها مع السمك. واش نقول لكم، بنه روعه روعه. تابعوا الفيديو الاخير باش تشوفوا الطريقة كيفاش. لهنا شوفوا اذا عندكم مايونيز جاهزة تستعملوا مايونيز مباشرة. لهنا خدمت المايونيز في الدار. انا نحب صراحة، انا ما نشريش بزاف المايونيز لبرا، ديما ديما نحب نخدمها في الدار تاعي. هنا كما شفتوا درت حبه تاع البيض، وكل مرة نبقى نخلط بال batteur هذا، بال bras mixeur ولا batteur. اذا عندكم batteur هو يديرها بالخف، ونضيف الزيت بشوية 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 حتى نتحصل كي الكريمة. هنا ما حبيتش نثقلو، ما حبيتش نديرو ثقيل بزاف، يعني ما نخثروش بزاف. هنا في الاخير ضفت الملح. كما تعرفوا المايونيز تجي شوية ثقيلة، mais هنا كي عدت حندير la sauce هذه ما حبيتش نثقلها بزاف. هنا كيما راكم تشوفوا ها هي la sauce راهي blanche bien، يعني روعه، يعني جاية. شوفوا لهنا، ها نوريها لكم، شوفوا القوام تاعها. هنا كيما قلت لكم ما درتلهاش ثقيلة بزاف، même si نديرو مايونيز اللي نشروها عادي، ما كانش مشكل. شوفوا لهنايا دوكا واش نحتاجو حنايا باش نضيفوها في المايونيز. نجيب ال hachoir نتاعي هكذا كيما راكم تشوفوا. نجيب هنا عندي حبات تاع ال cornichons، وجبت معاها ودرت معاها تاع les câpres هذو، هاني وريته لكم. هنا نديرهم كامل، خلطهم كامل، نديرهم في ال hachoir دركا ونرحيهم، نرحوهم مليحة. شوفوا لهنا، هنا دوكا نضيف هذه les câpres مع ال cornichons هذو، نضيفهم مباشرة، نحطهم في المايونيز نتاعي. قلت لكم هذه la sauce راها بنه روعه يا البنات، جربوها وراكم تقولوا لي في التعليقات تاعكم est-ce que déjà خدمتوها ولا تعرفوها، ولا كي نضيفوها مع السمك روعه. هنا شوفوا درت نضيف ال citron، ال jus تاع الليمون هكا، ما درتش بزاف، une cuillère هكذا. درت هنا les ال ciboulette، اذا عندكم كي تكون يعني تروحوا تشروها، انا ما لقيتش، شريت غير هذو اليابسين هذو في la boîte نتاعهم هذو، وال persil هذيك درتها ثاني هكذا. ما نديرش كمية، ما نكثرش بزاف، juste كمية قليله. شوفوا لهنا نخلطهم غير بالمغرفه، mais انا حسيت شوية مازالت ال cornichon هذاك شوية ماهوش مرحي بزاف. واش درت؟ جبت ال bras mixeur ورحيته مع بعضهم عادي، يعني نديروهم كامل هكذا. وما تنساوش نديرو فيه الفلفل الاسود. هاي ليكم كما راكم تشوفوا فيها، هذه هي la sauce tartare. وانا ضفتها دركا، كانت طيبت المقرونه، درت les pâtes مع هاي poisson، alors اضفت لها هذيك la sauce tartare. واش نقول لكم، بنه عجبتهم الاولاد، on dirait كانك في ال restaurant تاكلي فيها. المهم هذه هي وصلنا لنهاية الفيديو تاعنا تاع اليوم. اذا راكم واصلين حتى لهنا ما تنساوش، راكم ناسيين les j'aime. ها البنات، اذا راكم ناسيين les j'aime ديروا les j'aime، commentaire، تعليقات تاعكم، ونقول لكم فيديو قادم وسلام.